ما في داعي تنقعوها ابدا. مرحبا فيكم احبائي، كيفكم؟ اليوم رح نعمل وصفة كتير طيبة وصحية بافخاذ الدجاج. خليكن معي. بداية في عندي هون كيليان من افخاذ الدجاج. اول شي بدي اعمله، بدي اعصر عليه عصير نص حامضة. بضيف عليه مباشرة نصف ملعقة شاي من البيكنج باودر، نصف ملعقة، ونصف ملعقة شاي من البهار الأبيض، نصف ملعقة شاي زنجبيل بودرة، ملعقة طعام من الثوم البودرة، ملعقة شاي مليانة من الفلفل الأحمر الخشن، ملعقة شاي مليانة من الأوريجانو، نصف ملعقة شاي فلفل أسود، نصف ملعقة طعام ملح أو حسب الرغبة. بعطيهم تقليبة مع بعضهم. بخلي البهارات تغلف كل قطع الدجاج. هلأ بضيف لها ربع كوب من الزيت، زيت نباتي. أنا رح ضيف لها زيت زيتون صحي أكتر. بسم الله. كمان بنخلطهم مع بعضهم. هلا الدجاج المتبل صار جاهز عنا تيفوت على الفرن. طبعا ضروري جدا الدجاج يكون مجرح بهالشكل. انا تركت هيدي القطعه تفرجيكم كيف بنجرحها بسكينه، سكينه تكون حاده شوي بهالشكل. هيدا شايفين كيف بجرحها من تاني جهه كمان هيك، بس ما بخلصها على الاخر، لا، تيضل شكلها حلو من بعد الشوي. هيك بضمن استواءها من الداخل 100%. هلا بجيب عندي صينية الفرن. هاي صينية الفرن احبائي. ببلش صف فيها قطع الفخاد. طبعا حطيت فيها ورقة زبدة. يفضل اذا صينيتكم تيفال او جرانيت، اذا بدكم ما تحطوا. ما في داعي تنقعوها ابدا. اذا عبالكم تنقعوها ليلة كاملة او ساعتين هذا شي بيرجع لكم، بس هيدي الخلطة ما في إلها داعي. دغري مباشرة بتعملوا الخلطة وعلى الفرن دغري. صدقا الريحة من هلأ بتاخد العقل. صفيتهم كلهم بالصينية. طبعا يلي ضل بقلب الجاط هذا ما بكبه، هذا زيت وبهارات منه شي. طبعا انا الدجاج مغسلته كتير منيح قبل ما تبله. بنزلهم بهالشكل فوق الدجاجات على الاخر. وهلا احبائي صينية الدجاج المتبل صار جاهز تيفوت على الفرن. طبعا الفرن محمى مسبقا بيكون افضل. احبائي الفرن شاعل من فوق ومن تحت على اعلى درجة حرارة، على درجة حرارة 180. بياخدوا تقريبا شي ساعة بالفرن او ساعة وشوي. هلا الدجاج مش مثل الكيك او الحلويات، بتعرفوا انتو بياخد لون بيستوي، بتعرفوا مباشرة انه استوى وبتطلعوه من الفرن. بس النار بضل كل الوقت من فوق ومن تحت من دون ما غطيه بالسيليفون او ورق الالمنيو، ابدا ما بغطيه، بتركه هيك. وجهزت عندي هون كمان البطاطا المقلية او البطاطا المشوية بالاحرى. مثل ما قلت لكم الفيديو الماضي، حركتهم مع شوي من زيت الزيتون وملح ودخلتهم على الفرن وحطيت تحتهم ورق الزبدة. ورقة الزبدة وظيفتها انها كتير بتساعد احبائي بعدم الالتصاق، مع انه انا صينيتي جرانيت، بس حتى عن جد بتساعد بالجلي، بتخلي الجلي اهين بكتير.
وعندي هون صوص الثوم كمان، جهزت الثوم حد الدجاج. طبعا هذا الصوص مش مثل الثوميه يلي بالمطاعم، لا هذا بس مجرد انه بندق الثوم مع ملح وبحط عليه زيت زيتون. صحي كتير وطيب كتير مع الدجاج، كتير طيب، حتى مع البطاطا طيب. جبت ملعقه لحتى يبين مزبوط. ثوم دقيته نعمته عقد ما بقدر، وحطيت فوقه زيت زيتون. سهل كتير. والدجاج وضعه تمام التمام، نزلته على الرف التحتاني، مش تحت فوق التحتاني، يعني هذا اول رف انا حطيته بالتاني حتى ياخد اللون المظبوط من تحت، وبعدين بيتأمر من فوق على مهله. هلا هو من فوق ومن تحت النار شاعلة، ما طفيتهم ابدا، الاثنين شاعلين ونطرتهم تيستو. ما شاء الله وصفتنا صارت جاهزة أحبائي. ما في أحكي لكم عن الريحة بتاخد العقل، يعني شو بدي أقولكم. افخاذ الدجاج أخذوا عنا هاللون الأشقر الحلو، وأخذت طبقة مقرمشة من الخارج. وصفة جدا لذيذة، بنصحكم جربوها. إذا جربتوها اكتبوا لي تحت بالكومنتات شو رأيكم، عبالي كتير أعرف رأيكم بهيدي الوصفة. بنهاية الفيديو تبعي لليوم بتمنى من كل قلبي يكون نال إعجابكم. إذا عجبكم ما تنسوا تكبسوا على زر اللايك، تحطوا لي أكبر لايك، وتكبسوا على زر الاشتراك الأحمر اللي تحت الفيديو. وإذا لسه ما اشتركتوا حتى تكبر عائلتنا أكتر وأكتر. وبنهاية هالفيديو رح أقول لكم باي.